مرحبا يا جماعة، أنا لين وهذا هو أنمي مع لين. وإذا أنتم كنتم من عشاق الأنمي مثلي فأنتم بتعرفوا إنه أكترية القصص بتيجي من خيال جنون. بس شو رأيكم لو قلت لكم إنه في أنميات مستوحاة من قصص وأحداث حقيقية؟ في فيديو اليوم رح نحكي عن 7 أنميات مبنية على قصص حقيقية رح تفاجئكم، من ملحمات تاريخية لصراعات في العالم الحقيقي. هالأنميات بتثبت إنه الواقع مرات بيكون أغرب من الخيال. بس قبل ما نبدأ اكبسوا كبسة اللايك وما تنسوا تعملوا سبسكرايب إذا لسه ما عملتوا، وضووا جرس الإشعارات عشان ما تفوتوا عليكم فيديوهاتنا الجديدة. وهلأ خلينا نبلش. قائمتنا بتبلش مع واحد من أفضل أفلام الحرب على الإطلاق، وهو Grave of the Fireflies. الفيلم مبين إنه بيحكي عن الحرب العالمية الثانية ومستوحاة من أحداث حقيقية. بس هل كنتوا بتعرفوا إنه هو مبني على قصة حقيقية شبه سيرة ذاتية بنفس الاسم للكاتب أكيوكي نازاكا؟ القصة بتتبع سيتا، مراهق موكل إنه يهتم بأخته الصغيرة سيتسوكو بعد القصف الذري اللي أنهى الحرب. قصتهم المؤلمة عن الحب والفقد والبقاء حقيقية قد ما هي مدمرة. رغم إنها مو صحيحة بالكامل، العمل من استوديو جيبلي جذرها بتجارب نازاكا الحقيقية تنقل رعب الحرب من وجهة نظر الأطفال. ياسوكي هو أنمي من إنتاج استوديو مابا بسنة 2021، مستوحى من شخصية تاريخية أسطورية، ياسوكي، أول ساموراي أفريقي في التاريخ اللي حارب ومات في اليابان بالقرن ال16. تكتشفوا حياته بطريقة جديدة على شكل أنمي، وهو بيخدم تحت موحد اليابان العظمى أودا نوبوناغا خلال فترة السينجوكو، وهو بيحاول يحافظ على السلام بين شعبه. بس الأنمي مو تصوير دقيق لحياته، الأحداث بتدور تقريباً بعد 20 سنة من المصادر التاريخية لحياة ياسوكي الحقيقية. بس بعض اللقطات من الأحداث الحقيقية حسب معرفتنا موجودة في الأنمي. فبعد ما أخذوا مبدعي ياسوكي حرياتهم الإبداعية، عملوا واجبهم التاريخي ليقدموا لنا أنمي بأساس قوي. الأنمي الشهير في عالم الخيال العلمي ستينز جيت، مستوحى من مسافر زمن حقيقي، طبعاً مسافر زمن مفترض. بين سنة 2000 و2001 شخص اسمه جون تيتر عمل ضجة في منتديات معهد السفر عبر الزمن، وادعى إنه هو مسافر زمن من سنة 2036، وقدم تحذيرات من كوارث رح تيجي بما فيها حرب نووية. رغم من إنه ولا واحدة من توقعاته تحققت، بدعته المعقدة ألهمت لعبة الفيديو وسلسلة الأنمي ستينز جيت بيستند لقصة جون تيتر، بيتابع مجموعة أصدقاء بيكتشفوا طريقة ليرسلوا رسائل عبر الزمن. بس لما يكتشفوا جثة عالم أعصاب متوفي بيحاولوا يغيروا الخط الزمني. طبعاً الأمور ما بتصير زي ما خططوا. الأنمي موارو بينجرام كمان مستوحى من أحداث حقيقية. هجوم إرهابي في طوكيو سنة 1995 أطلقت مجموعة أوم شينريكو الإرهابية غاز السارين في مترو طوكيو في 20 مارس 1995، واللي أدى لمقتل 17 شخص، إصابة أكثر من 6000 في 15 محطة. موارو بينجرام بيستكشف تأثير هالهجوم على الأطفال في طوكيو، بيركز على أخوين تنين في رحلة للعثور على إشي اسمه بينجرام لإنقاذ أختهم الصغيرة. الأنمي لليوم ينظر له كرمزية لعنة للوحدة وعناصر مظلمة تانية في المجتمع الإنساني الممكن يقود لأحداث مدمرة. تيتسوكو نو تابي بيتميز في عالم الأنمي كقصة غير خيالية عن كاتب سفر اسمه هيروهيرو كيوكومي. كيف هالشي صار؟ مستوحى من كتابه سنة 1998 اللي اسمه الصعود والنزول من 4600 محطة. المحرر هيروهيرو كان بده يسترجع التجربة في مانجا. فنانة المانجا ناوي كيكوشي سافرت حول اليابان مع كيوكومي، وهيك صارت عندنا المانجا. وفي 2007 تم إصدار الأنمي تيتسوكو نو تايبي، بما بتيح لعشاق أنميات شريحة من الحياة إنه يعيشوا تجربة اليابان من راحة القطار أو شاشاتهم. الأنمي اللي من سنة 2010 باكومان هو اقتباس من سلسلة المانجا الشونن بنفس الاسم، كتبها تسوغومي أوبا ورسمها تاكيتشي أوباتا، واللي اشتغلوا مع بعض على ديث نوت. القصة عن تنين في الصف التاسع اللي عندهم حلم إنهم يصيروا فنانين مانجا، وبتستند للحياة الحقيقية للمبدعين. البرنامج بيعطي المشاهدين نظرة مثالية على حياة فنان المانجا، بما في ذلك عن عملهم اليومي وطريقة تفكيرهم، والموقف الأساسي لا تستسلم عشان تنجح في هالعالم التنافسي. مليان بإشارات مانجا اللي أي أنمي بيكون عارفها من مجلة ويكلي شونن جامب. هو فعلا هدية لأي حدا بيطمح ليعمل المانجا الخاصة إله أو حابب يشوف الكواليس في هاي الصناعة.
وختاما قائمتنا وبنرجع لاستوديو جيبلي، هو فيلم 1988 ماي نيبر توتورو. هالأنمي الكلاسيكي من هاياو ميازاكي عنده أصول شبه سيرة ذاتية، بيتبع قصة الطالبة ساتسوكا وأختها الصغيرة مي لما بيتم تشخيص أمهم بمرض السن. رغم إنه الخبر ما تم تأكيده، بس ميازاكي كان كمان بالمستشفى بسبب مرض السن لما كان ولد صغير. في تكهنات واسعة من المعجبين إنه الفيلم مستوحى من تجاربه في الطفولة. الأنمي بيتبع مغامرات البنات لما بنقلوا لبيت ريفي قديم مثل ميازاكي لما كان ولد صغير، وبيتعاملوا مع احتمال الموت من وجهة نظر طفل. وكمان ميازاكي نفسه شرح إنه الشخصيات الرئيسية لازم يكونوا بنات، لأنه لو كانوا أولاد كان رح يكون العمل مؤلم كتير عليه ويتذكر طفولته. وهلا وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى تكونوا استمتعتوا فيه واكتشفتوا أنميات جديدة ومميزة، خاصة إنه هالمرة كانت مبنية على قصص حقيقية. إذا عجبتكم هاي الحلقة ما تنسوا تكبسوا لايك وسبسكرايب، وتخبروني في التعليقات عن أي أنمي في القائمة جذب انتباهكم أكتر، أو إذا بتعرفوا أي أنمي تاني مستوحى من قصص حقيقية. بحب أسمع آرائكم. كالعادة ما تنسوا تتابعوني على وسائل التواصل الاجتماعي لنضل متصلين مع بعض، وكمان حتلاقوا محتوى حصري هناك. شكرا كتير لمشاهدتكم، ورح نشوفكم المرة الجاي. باي.